ازيكم يا شباب، ان شاء الله النهارده هناخد اول حصه لنا في الشيست. احنا خلصنا طبعا شابتر الكارديو، الفيديوهات بتاعته هتلاقوها على الجروب بتاع الفيس. شابتر الشيست بتاعنا شابتر مهم وسهل. تمام، مهم في ايه؟ مهم بطنه ومهم اطفال. تمام، انتوا هتاخدوه في البطنه وفي الاطفال، وبرضه هو عندنا هنا في الاطفال في جزء بطنه وجزء اطفال زي الكارديو. هنشرح جزء الاطفال وبعد كده هنشرح جزء البطنه زي البطنه. تمام. عندنا الشابتر ده مهم ليه؟ عشان خاطر بيجي نظري، بيجي عملي مثلا في اللونج في البطنة أو في الأطفال، وبيجي في الأوسكي. اللونج ده ب40، الأوسكي ب20 في البطنة. بتكلم عن البطنة. اللونج في الأطفال ب20. ففي درجات كتير. تمام، إلى جانب الفوتو مثلا، إلى جانب الشفوي. فشابتر الشيست تقريبا كده أكتر شابتر في الامتحان ممكن يكون عليه درجات. تمام. يعني مثلا جالي في اللونج جالي سي او بي دي شيست، وجالي حالة في الأوسكي. تمام. واتسالت فيه في الشفا. فالموضوع ايه؟ يعني مهم جدا، فاحنا لازم نكون مركزين فيه ونركز كده في الحصص ان شاء الله، ونذاكره مع بعض اول باول عشان خاطر حرام يعني الدرجات بتاعته تضيع، لان هو شابتر سهل فحرام نضيع درجاته. اول حصه لنا النهارده في الشيست هناخدها في الجزء اللي هو بتاع الاطفال. حاجه اسمها النويزي بريسنج. يعني ايه نويزي بريسنج؟ نويزي بريسنج ده المفروض انت وانت بتتنفس، انا بتنفس اهو، انتوا بتتنفسوا، في صوت دلوقتي طالع، في دوشه طالعه جنبك من التنفس بتاعك؟ لا، مفيش دوشه. تمام. هنا هو عنده دوشه، يبقى انت اكيد اللي عنده دوشه ده عنده مشكله، في بروبلم. تمام، عنده بروبلم. تمام. ايه البروبلم ده؟ ممكن مثلا يكون بروبلم مثلا في النوز، عندي بوليب مضيق لي النوز. عندي مثلا بروبلم مثلا في التراكيه او في اللاريكس، مثلا عندي لارنجوماليشيا ولا اي حاجه زي كده، وهنقول دلوقتي. عندي مثلا مشكله مثلا في اللنج نفسها، في ميه عامله لي كريبيتيشن. في مشاكل كتير جدا هنتعرف عليهم دلوقتي. احنا دلوقتي النهارده هنتعرف عن 5 اصوات. هنتكلم عن 5 اصوات. طب الحصه دي مهمه؟ انت بتقول لي اصوات من التنفس ومش عارف ايه. الحصه دي مهمه. طب يعني انت ضمنت منين انها مهمه؟ اقول لك يعني ضمنت منين انها مهمه. ان سؤال السنه اللي فاتت بتاع 2020 جاي فيه سؤال ب10 درجات من الحصه دي، اللي هو النقطه اللي هي بتاعت الاسترايدور، وهنقول دلوقتي. تمام. قال لك جيب شورت اكونت اون سترايدور، وسابك بقى تكتب زي ما انت عايز. والامتحان اصلا كان جاي طويل، فالسؤال ده مش صغير يعني. فنركز في الحصه النهارده، وان شاء الله هنقولها بطريقه سهله، وان شاء الله يعني تخلصوا الحصه كده وانتوا حافظينها. احنا قلنا ان احنا المفروض هيكون عندنا بروبلم. طب انه نقول ال5 اصوات وبعد كده نتكلم نخش في الحصه. تمام. ال5 اصوات بتاعتنا، ممكن اول صوت عندي حاجه اسمها السنورنج. ايه السنورنج ده؟ اللي هو الشخص الاخنف بيتكلم هو اخنف كده. تاني صوت الراتلينج. الراتلينج ده اللي هو بتحس ان صدره بيشخشخ كده، تحس ان هو صدره ده عباره عن شيشه، تحس ان هو بيشرب شيشه في صدره. يبقى كده الموضوع له علاقه بميه، هنقول دلوقتي. تمام. بعد كده حاجه اسمها السترايدور، هنقولها دلوقتي وهنقولها في الشرح. هو بيتنفس بصعوبه. تمام. بعد كده حاجه اسمها الويزنج، صدره بيزيق، موسيقى كده طالعه من صدره. بعد كده حاجه اسمها الجرانتنج، بينت وهو بيتنفس، اللي هو كده بالظبط. تمام. ادي ال5 اصوات بتاعتنا: السنورنج، الراتلينج، السترايدور، الويزنج، الجرانتنج. تمام. طب انا ممكن يجي لي سؤال في الامتحان يقول لي جيف شورت اكاونت اون نويز بريسنج، او مثلا يقول لي انيموريت مثلا، او مثلا في الشفه مثلا يقول لي اسماء النويز بريسنج. ممكن يجي. تمام. عندكم جدول كده مكتوب، ممكن نطلب منك الجدول ده. ف ممكن ناس ما تفتكرش الترتيب ده، فالدكتور كان دايما بيقول لنا اسكيما كده بنحفظ بيها الاسماء بتاعتهم. واحنا قلنا لما يكون واحد عنده نويز بريسنج اكيد عنده مشكله. ممكن يكون مثلا المشكله دي في اللنج، مثلا نمونيا. هو ايه اشهر مرض بناخده دلوقتي؟ عارف يعني بنسمع اسمه دايما وكلنا خايفين منه وكلنا قاعدين في البيت، والفيديو ده معمول فيديو كده مش حصه بسبب ان هو موجود: الكورونا. صح. طب هي الكورونا ده ايام زمان في فيلم فول الصين العظيم، لما كان صاحبه خد البودره دي وبقى بيتشنج كده، كان بيقولوا ايه؟ كانوا شاكين هو ممكن يكون ايه. كانت هي الكورونا برضو بس كان اسمها سارس. الكورونا دي كان اسمها سارس. تمام. فبقول لك ايه؟ ان المريض ده ممكن يكون عنده سارس. طب واحد عنده سارس، واحد عنده كورونا، تروح تلزق فيه؟ لا، ده بقول لك ايه؟ جو بعيد عنه عشان مش تتعدي. تمام. فبقول لك ان العيان اللي عنده نويز بريسنج ده ممكن يكون عنده سارس، ممكن يكون عنده كورونا، فجو بعيد عنه. طب انا استفدت ايه من الكلام اللي انت قلته لي ده؟ استفدت ان انا هقول لك ال5 امراض بالكلمتين دول: سارس الاس، حرف الاس سنورنج، حرف الار راتلينج، حرف الاس تاني سترايدور، حرف الدبليو بتاعت جو ويزنج، حرف الجي بتاعت جو جرانتنج. تمام. نقولهم تاني. يقول لك المريض اللي عنده نويز بريسنج احتمال يكون عنده سارس، فجو بعيد عنه.
احتمال يكون عنده سارس فجو بعيد عنه. حرف الاس سنورنج، حرف الار راتلينج، حرف الاس سترايدر جو بعيد عنه. حرف الدبليو ويزنج، حرف الجي جرانتنج. تمام، نقولهم تاني. سارس جو، المريض ده ممكن يكون عنده سارس سنورنج راتلينج سترايدر فجو بعيد عنه، جرانتنج ويزنج. تمام، هنتكلم عنهم في 2 منهم هناخدهم بالتفصيل، اللي هو السترايدر والويزنج. تمام، السترايدر جه السنه اللي فاتت، ممكن يجي السنه دي تاني، ممكن يجي السنه دي تاني. طب ممكن لو ما جاش ايه اللي يجي؟ ممكن الويزنج يجي ويكون محتمل قوي. تمام، فهنذاكر كويس قوي الحصه دي. تمام. هنتكلم بس عن ال3 نقط التانيين دول، نقول فيهم كل واحده كده كلمتين، وبعد كده نخش بقى في الدرس بتاعنا. تمام، والدرس اصلا بتاعنا عباره عن سترايدر النهارده، الويزنج ده كلمتين فيه. تمام. اول حاجه هنتكلم عنها، احنا هنتكلم في ال5 دول، خاصه ال3 دول، عشان الاثنين التانيين هنتكلم فيهم باستفاضه شويه، عن الكاركتر. هل هو كونتينيوس ولا irregular؟ الصوت ده مستمر معايا كونتينيوس ولا irregular، بيجي ويروح ومتقطع؟ ديو تو الكوز بتاعه ايه، حصل ليه؟ تمام، والكوزس اللي بتعمل لي الديو تو دي بقى يعني ايه؟ يعني انا مثلا واحد عنده اخنف، طب الاخنف ده ليه؟ بيكون عنده مشكله في المناخير مثلا، عنده ادينويد ولا حاجه زي كده. تمام. طب المشكله اللي في المناخير اللي خلته اخنف ان مناخيره مضيقه. تمام. طب ايه اللي خلى الديوتو ان هي مناخيره مضيقه، اللي هي بارشال اوبستراكشن في النوز مثلا. تمام. طب ايه اللي عمل لي بارشال اوبستراكشن في النوز؟ اللي هو الكوز ده، اللي هو مثلا في بوليب مثلا، في ادينويد، الدنيا مضايقه لي، الدنيا الحاجه دي مضايقه لي الدنيا، فعندي طلع لي الصوت اللي هو السنورنج ده. تمام. هنقولهم ال5، قولوا معايا. تمام. ممكن المريض اللي عنده نويزي بريسنج ده يكون عنده سارس، فجو بعيد عنه، جو بعيد عنه. تمام. حرف الاس قولوا معايا. اول حاجه سنورنج، تاني حاجه راتلينج، بعد كده سترايدر، بعد كده الويزنج والجرانتنج. تمام. الكاركتر عشان بس نريح نفسنا، في الكاركتر، اول 3 انسبيراتوري، وبعد كده دي اكسبيراتوري ودي اكسبيراتوري. يبقى اول 3 عندنا اللي هي كلمه سارس انسبيراتوري وجو اكسبيراتوري. سارس اللي هو بياخد نفسه انسبيراتوري. طب جو خلاص ده ماشي، ده هيطلع النفس بقى اللي خده، هيمشي النفس اللي خده من المكان ده هيبدا يطلعه ويمشي، اكسبيراتوري. تمام. الى جانب ان عندنا اول اتنين كونتينيوس، اول 2 irregular، وبعد كده 2 كونتينيوس، وبعد كده دي شورت ساوند، ده واحد بينت. تمام. يبقى عندنا في الكاركتر اول 3 انسبيراتوري وبعد كده اخر 2 اكسبيراتوري، وهو بيجو بيطلع النفس بتاعه، وهو بيجو بيطلع النفس بتاعه، تحس ان هو واحد ده ماشي خلاص اهو، النفس ماشي خلاص اهو، يبقى الجو الاتنين دول اكسبيراتوري، نفسه طالع زفير. تمام. وبعد كده عندنا اول 3 انسبيراتوري. طب اللي هو كونتينوس ولا الريجولار؟ اول 2 الريجولار، الدنيا متقطعه، وبعد كده انتظموا معانا بقوا الاثنين اللي بعدهم كونتينوس. تمام، كانوا بيجي بتقطع بالريجولار، وبعد كده الاثنين اللي بعدهم بقوا كونتينوس. تمام. طب ديو تو او لوكان الكوز ده تقريبا مش هنقول فيه حاجه. تمام. ديو تو السنورنج، هو اسمه ايه؟ اسمه سنورنج، نورنج يبقى في النوز. احنا عندنا طبعا انتوا كده يعني كده متاكدين ان كلهم في اوبستراكشن. تمام. يبقى دي في النوز، يبقى بارشيال، وهقول بارشيال ليه دلوقتي، اوبستراكشن في النوز او النيزوفارنكس. تمام. يبقى اول حاجه السنورنج اللي هو الاخنف كده، اسمها سنورنج، حتى الاخنف كده وهو بيتكلم تحس ان هو كل كلامه فيه نون. تمام، اللي هو السنورنج. يبقى البارشال اوبستراكشن فين؟ في النوز. طب انا ليه بقول بارشال اوبستراكشن؟ لانها لو كومبليت اوبستراكشن مش هيكون في صوت اصلا. تمام. لو واحد عنده كومبليت اوبستراكشن مش هيكون في صوت اصلا. تمام. يبقى بارشال اوبستراكشن في النوز او النيزو فاركس. تمام. يبقى بارشال اوبستراكشن في النوز او النيزو فاركس. تمام. طب الكوزس، انا عندي حاجه بتضيق لي النوز، زي ايه؟ زي ما انا عمال اقول، واحد عنده اللحميه ادينويد. تمام. واحد عنده البوليب في النوز، طبعا دي من اشهر الحاجات. تمام. يعني اكيد خدتوها في الان تي السنه اللي فاتت وشفتوا البوليب بتاع النوز ده. تمام. واحد عنده مثلا انفلاميشن، ده الانفلاميشن بيعمل ايديما وبيضايق الدنيا. تمام. يبقى احنا عندنا السنورنج بحرف الان يبقى نوز، يبقى بارشال اوبستراكشن في النوز والنيزوفاريكس ونتيجه الادينويد او البوليب او الانفلاميشن. تمام.
طب بعد كده حرف الار بتاعت سارس يبقى الاس سنورنج، تاني حاجه الار راتلينج، او تاني حاجه الار راتلينج، اول حاجه تاني حاجه الار راتلينج. هي برضو بارشال اوبستراكشن بس في ايه؟ بقول لك في الميجور برونكاي، في الميجور برونكاي نتيجه سكريشن. تمام. طب الميجور برونكاي مش هي كلمه لارج برونكاي؟ مش ميجور دي يعني لارج؟ مش الميجور برونكاي هي اللارج برونكاي؟ اه تمام. وهي اسمها ايه؟ اسمها راتلينج، راتلينج. ال لارج. يبقى نتيجة اوبستراكشن، بارشال اوبستراكشن في اللارج برونكاي اسمه ايه؟ راتلينج، راتلينج. طب تعالوا نقراها كده بالاتجاه ده، اسمها لتر، لتر ميه. عندي في لتر ميه وفي بيقفل اللارج برونكاي، يبقى بارشال اوبستراكشن في اللارج برونكاي بالسكريشن اللي هي الميه. الى جانب ان احنا بنقول ميه، تمام، ميه، يبقى هيكون ايه؟ هيكون في شخشخه، هيكون في بقلله، هيكون في شيشه في الموضوع. ما هي الشيشه بيكون فيها ميه، يبقى الكوزس بتاعت الكريبيتيشن، الكوزس اي كوزس بتعمل لي كريبيتيشن. تمام. اظن احنا لحد دلوقتي احنا لسه ما قلناش حاجه، حتى الان احنا لسه ما قلناش حاجه. الكلام ده مهم شفوي وممكن يجي، يعني الكلمتين اللي انا بقولهم دول مهمين شفوي وممكن يجوا ايه مثلا ام سي كيو هايه، ممكن يجوا مثلا السؤال على بعضه مثلا يقول لك قول لي الكاركتر والكوزس مثلا. تمام. فاحنا دلوقتي حتى الان ما قلناش حاجه. قلنا مريض النوزي بريسنج ده ممكن يكون عنده سارس، فجو بعيد عنه الاس سنورنج، وبعد كده راتلينج، وبعد كده سترايدر، وبعد كده جو جرانتنج وويزنج. تمام. قلنا السنورنج اللي فيها حرف الان يبقى بارشال اوبستراكشن في النوز، بارشال اوبستراكشن فين؟ في النوز او النيزوفاريكس، تمام، بحرف الان. طب الكوزز بتاعتنا حاجه بتضيق لي النوز او النيزوفاريكس، ادينويد او بوليب او انفلاميشن مثلا. تمام. تمام. او نزل الرجي برضو بتعمل لي اديمه. تمام. طب نيجي بعد كده للايه؟ للراتلينج، الراتلينج اللي هي اللي بتاعت الكريبيتيشن، راتلينج شخشخه، بيشرب شيشه، اسمها راتلينج، يبقى بارشال اوبستراكشن في اللارج لينج، لارج لارج برونكاي، تمام، في اللارج برونكاي نتيجه سكريشن، هو اسمها راتلينج. ريتل اقلبها كده تبقى لتر، هتبقى لتر، لتر. تمام. هتبقى لتر لما نقراها بالاتجاه ده ال تي ار لتر. تمام. هي لتر ايه؟ لتر ميه، يبقى فيها شخشخه، فيها شيشه، فيها كريبيتيشن. تمام. يبقى الكوزس هي ايه؟ نتيجه الكريبيتيشن. تمام. طب نيجي بعد كده للسترايدر، سيبوها هنشرحها على بعضها. طب نيجي للويزنج، سيبوها هنشرحها على بعضها. طب الجرانتنج، بقول لك واحد بينت في قفله، انتوا خدتوا الجرانتنج ده اصلا قبل كده وهناخدها تاني اصلا في النيونيت وهنشرحها. الجرانتنج احنا قلنا بيجي اكسبيراتوري في الكاركتر، ما احنا شرحناها. تمام. قلنا اول 3 انسبيراتوري وبعد كده جو وهو ماشي تحس ان نفسه ماشي كده فبنقول ايه؟ اكسبيراتوري. تمام. وهي شورت ساوند. تمام. تمام. طب نتيجتها ايه؟ الكوز بتاعتها ايه؟ الكوز هي فورسد اكسبيريشن اجينست كلوزد ايبيجلوتس. الابيجلوتس بتاعتنا بتكون مقفوله كده وهو عايز يطلع اكسبيريشن بقوه فبيروح ليه ايه؟ ماتت. طب الكوزز بتاعت سيفير ريسبيراتوري ستريس، وانا مش هشرح دلوقتي يعني ايه ريسبيراتوري ستريس عشان هنقولها قدام. تمام. هي يعني اعرفها كده ان هي جريد 3، سيفير ريسبيراتوري ستريس اللي هي جريد 3. تمام. كده كل اللي احنا قلناه في الجدول ايه؟ كل اللي احنا قلناه في الجدول ايه؟ 3 حاجات اللي هم ايه؟ السنورنج، الكاركتر بتاعتنا، هنقول الكاركتر بتاعته كله الاول، اول 3 في الخمسه، اول 3 في الخمسه انسبيراتوري اللي هم كلمه سارس، وبعد كده وهو بيجو جو اهو، تمام، تحس ان نفسه ماشي يبقى اكسبيراتوري. تمام. بعد كده الايه؟ الريجولار وايه؟ كونتينيوس. اول اتنين كانوا لسه مش منتظمين، لسه في البدايه مش منتظمين، مش بيسمعوا الفيديوهات ورا بعضها، مش بيسمعوا الفيديوهات في وقتها. تمام. يبقى بيكونوا الريجولار. بعد كده بداوا ينتظموا، بداوا يحسوا ان السنه بدات تخلص، بداوا يحسوا ان السنه عدى منها وقت كبير ولازم ننتظم ونسمع كل حاجه في وقتها، فبقوا كونتينيوس. الاثنين اللي بعدها بقوا كونتينيوس. بعد كده الاخيره دي شورت ساوند برضو ايه؟ اكسبيراتوري عشان هي حرف الجي بتاعت جو. تمام. بعد كده ديو تو والكوز، سنورنج بحرف الان يبقى بارشال اوبستراكشن في النوز او النيزوفاركس، الكوز يا اما ادينويد يا اما بوليب يا اما انفلاميشن. طب الراتلينج اسمها راتل اهو بحرف ال يبقى لارج، بارشال اوبستراكشن اوف لارج برونكاي نتيجه سكريشن، اسمها راتلينج. هنقلب كده يبقى اسمها لتر، لتر ايه؟ لتر ميه بنحطه في الشيشه يبقى هيعمل لي كريبيتيشن. الكوزس يبقى كوزس بتاعت الكريبيتيشن. بعد كده السترايدر والويزنج قلنا سيبوها دلوقتي هنقولها. وبعد كده الجرانتنج قلنا فورسد اكسبيريشن اجينست الابيجلوتس. طب الكوزس بتاعت السيفير ريسبيراتوري ديستريس. تمام. الكوزس بتاعت السيفير ريسبيراتوري ديستريس. نقول تاني اخر مره، نقول تاني اخر مره. تمام. اول حاجه اسمها نويزي
بريسنج يبقى اكيد عنده مشكله، يبقى ممكن يكون عنده سارس، ممكن يكون عنده سارس ابعد عنه، ممكن يكون عنده سارس جو بعيد عنه. تمام. اول حاجه السنورنج، تاني حاجه الراتلينج، بعد كده تالت حاجه السترايدور، بعد كده الجرانتنج الويزنج والجرانتنج. تمام. الكاركتر بتاعت كله اول ثلاثة انسبيريشن اللي هم كلمة سارس، وبعد كده جو اهو النفس طالع اهو ماشي جو، يبقى ايه اكسبيراتوري. تمام. تمام. اول اتنين عندنا الريجولار لسه ما انتظموش، وبعد كده كونتينيوس، تاني اتنين كونتينيوس وده شورت ساوند. تمام. دي طبعا ايرلي اكسبيراتوري. طب الديو تو هنا سنورنج بحرف الان يبقى النوز بارشال اوبستراكشن في النوز والنيزوفارنكس. طب الاسباب بتاعت كده ايه؟ سواء بوليب بقى، سواء الرجي، سواء انفلاماتوري، سواء ادينويد، اي حاجه. بعد كده راتلينج، اسمها ايه؟ راتل، يبقى لارج برونكاي بارشال اوبستراكشن اوف لارج برونكاي بالسكريشن. ولاترنج اقلب كده ال تي ار يبقى اسمها لتر، لتر ميه يبقى الكوز بتاعت الكريبيتيشن البقلاله بتاعت الشيشه. الاسترايدر والويزنج هنقولهم دلوقتي، وبقوا ايه هم اصلا مكتوب عنهم كلمتين كده في المقارنه. كده كده احنا خدنا الكاركتر بتاعت الاثنين، هناخد بس الاسباب والكوزس بتاعتهم. كده كده اصلا هو بيقول لك شوف الكوزس بقى ورا، شوف الكوزس ورا. تمام. في الكتاب. بعد كده هناخد الجرانتنج نتيجه ايه؟ نتيجه الايه؟ الفورسد اكسبيريشن اجينست كلوزد ابيجلوتس، الابيجلوتس مقفوله فبيعمل اكسبيريشن اجينست الكلوزد ابيجلوتس دي، فبيبدا ينت. تمام. نبدا بقى في الحصه بتاعتنا نشرح الاسترايدور، نبدا نشرح الاسترايدور واحده واحده ونركز سوا عشان ده السؤال بتاع السنه اللي فاتت اللي هو ايه؟ سترايدور. تمام. السترايدور بتاعتنا هنتكلم فيه عن definition. تمام. هنتكلم عن definition، بعد كده هنتكلم عن الجريدز بتاعتنا، بعد كده هنتكلم عن الكوزس وهنشرح الكوزس. تمام. يبقى هنتكلم عن definition وجريدز وكوزس، وهنشرح الكوزس بقى فيها ايه شويه رخامه كده، وبعدين نروح ايه نخلص بالويزس اللي هو ايه حته كده سريعه هنخلصها في ثانيه. تمام. اول حاجه عندنا الديفينيشن بتاع الاسترايدور ده عباره عن ايه؟ الاسترايدور ده نتيجه بارشال اوبستراكشن. تمام. يبقى الكوز عندنا بارشال، انا بقول اللي انا عارفه، اوبستراكشن. تمام. اوف حاجه في التنفس مثلا هنقول ايه؟ اللاركس او التراكيه. تمام. اشهر حاجتين عندي في التنفس اول حاجتين اللارنكس، بعد كده تخش على التراكيه. تمام. طب هو انا اعرف منه ايه برضو في الجدول اللي فات؟ اعرف منه ان هو كان كونتينيوس، مش كان اول اتنين او كانت كلمه سارس، كان كلمه سارس اول اتنين الريجولار، وبعد كده تاني اتنين كونتينيوس، هي اول واحده في تاني اتنين اهو، يبقى كانت كونتينيوس. طب هي كانت انسبيراتوري ولا اكسبيراتوري؟ لا كانت انسبيراتوري، ما هي في اول ثلاثه، ما هي في كلمه سارس. تمام. يبقى هي كونتينيوس انسبيراتوري ساوند. تمام. كده انا خلصت التعريف. يبقى هي عباره عن ايه؟ عباره عن continuous inspiratory sound caused by partial obstruction of larynx والتراكية. تمام. ادي التعريف بتاعنا. معلش انا عارف ان التعريف انا مش قايل فيه سكيما، بس احنا عارفينه التعريف سهل، ده احنا عارفينه، احنا لسه قايلينه في الجدول. هي continuous عشان خاطر هي من تاني اتنين اللي هو كانوا الريجولار، بعد كده تاني اتنين بقوا منتظمين، الاسترايدور ده منتظم اول واحد في المنتظمين. تمام. طب هي انسبيراتوري عشان هي موجوده في كلمه سارس، ما احنا قلنا سارس انسبيراتوري، وجو النفس اللي خارج بيفكرني بان هو ماشي يبقى جو. تمام. يبقى انسبيراتوري ساوند كوزد باي ايه؟ بارشال اوبستراكشن في اللارنكس والتراكيه، ما احنا قلنا كلهم اسبابهم بارشال اوبستراكشن هنا في اللارنكس والتراكيه، السترايدور في اللارنكس والتراكيه. تمام. ادي الديفينيشن بتاع كونتينوس انسبيراتوري ساوند كوزد باي بارشال اوبستراكشن في اللارنكس والتراكيه. قولوا معايا كونتينوس انسبيراتوري ساوند، دول اللي احنا عارفينهم، كونتينوس عشان هو اول واحد في الاثنين المنتظمين، وانسبيراتوري عشان هو موجود اخر واحد في كلمه سارس. هارش ساوند كوزد باي بارشال اوبستراكشن في اللارنكس والتراكيه. طب الجريدز بتاعتنا اول جريد هنقسمهم ل4 جريد. تمام. هما 4 جريدز. تمام. اول جريد عندنا سترايدور في الاكسيرشن وهو بيعمل مجهود. تمام. تعبان وشغال. تمام. تاني حاجه ممكن الدنيا تزيد معاه وهو في الريست قاعد مستريح كده، يبدا يخش لي في سترايدور، التنفس بتاعه يكون ايه؟ له صوت كده وبيتنفس بصعوبه. تمام.
تالت حاجة تبص تلاقي الانتركوستال سبيسز بتاعته اللي هي ما بين الضلوع ديت بدأت يحصل لها ريتراكشن. الانتركوستال سبيسز بدأ يحصل لهم ريتراكشن. طب آخر حاجة يبدأ يزرق، يحصل له سيانوزس، مش عارف يتنفس كويس، فالأكسجين اللي في الدم هيقل، فهيبدأ يخش لي في سيانوزس. تمام. يبقى الجريدز بتاعتنا أول حاجة سترايدور ويز اكسيرشن، تاني حاجة سترايدور ويز ريست ات ريست، بعد كده سترايدور ويز انتركوستال ريتراكشن، بعد كده سترايدور ويز سيانوزس. تمام. طب انا عايز اقول لك على حاجه تحفظ بيها، هي جمله كده تحفظهم بيها بس عشان خاطر مش تنسى حاجه. السترايدور ده الجريدز بتاعته عباره عن ايه؟ هي عباره عن الحياه. تمام. هي الحياه. تمام. الحياه بتاعتنا عباره عن ناس تعبانين وناس مستريحين، وبينهم في خط بس ازرق مش احمر. هي حكمه كده احفظ بيها الجريدز بتاعت السترايدور. السترايدور بتاعنا له 4 جريدز. اول جريد سترايدور اون اكزيرشن، وبعد كده سترايدور للمستريحين بتاعت اللي في الريست ات ريست، بعد كده سترايدور ويز انتركوستال ريتراكشن، وبعد كده سترايدور ويز سيانوزس. هي الحكمه بتاعتنا بيقول لك الحياه دي فيها ناس تعبانين وناس مستريحين وبينهم خط ازرق. ناس تعبانين اللي هو سترايدور ويز اكسيرشن تعبان. تمام. وناس مستريحين سترايدور ات ريست، وما بينهم هفتكر بيهم انتر اللي هي ايه؟ انتر كوستال ريتراكشن، سترايدور ويز انتر كوستال ريتراكشن، خط بس بقى مش خط احمر، خط ازرق. تمام. اللي هو سيانوزس. تمام. يبقى اول حاجه الحكمه بتاعتنا ناس تعبانين وناس مستريحين وبينهم خط ازرق. تمام. ما احنا فاصلين الناس المستريحين عن الناس التعبانين. تمام. بس الاول التعبانين بعد كده مستريحين بعد كده بينهم خط ازرق. يبقى اول حاجه تعبانين سترايدور ويز اكسيرشن. طب لو الدكتور في الشفا او في العملي قال لك سترايدور ويز اكسيرشن يعني امتى يا ابني؟ يعني الطفل ده، هو الطفل ده مثلا بيروح يشتغل، بيروح يشيل حاجه، تقول له لا يا دكتور الطفل بيتعب، يقول لك ايوه بيتعب امتى يا ابني؟ بيعمل ايه؟ يبذل فيه مجهود، بيعرق وهو بيعمل ايه؟ تقول له يا دكتور بيعرق وهو بيتنفس، يقول لك برافو يا ابني زيرو. تمام. برافو يلا خده، يا ريت تقدر تشيله لوحدك. طبعا الطفل لو انت قلت له بيتعب وهو، انا عارف ان الطفل بيتعب وهو بيرضع، بس هو بيرضع هل بيتنفس؟ انت وانت بتشرب ميه بتتنفس؟ لا طبعا. يبقى بتكون امتى؟ بتكون ساعة لما وهو بيعيط. العياط، الطفل وهو بيعيط بيكون بيبذل مجهود، تلاقي الواد وشه احمر كده وبيبذل مجهود قوي. تمام. يبقى اوعى تقول للدكتور ساعة الرضاعة الطفل ما بيتنفسش ساعة الرضاعة، ده بيبلع. تمام. يبقى عندنا الجريدز بتاعت الاسترايدور. اول حاجه سترايدور اون اكزيرشن اللي هو ناس تعبانين، وسترايدور ات ريست والناس مستريحين، وبينهم سترايدور ويز انتركوستال ريتراكشن خط ازرق اللي هو سيانوزس. تمام. تمام. يبقى عندنا اتكلمنا في السترايدور عن الديفينيشن، كل نقطه بيكون عليها درجه، كل نقطه بيكون عليها درجه. احفظه عشان خاطر في الامتحان مش هيكون عندك وقت تفكر. احفظ. يبقى ديفينيشن، الديفينيشن بتاعتنا اللي هي continuous inspiratory sound caused by partial obstruction في اللارynx والتراكيه. تمام. partial obstruction في اللارynx والتراكيه. طب الجريدز بتاعتنا عندي 4 جريدز. اول حاجه سترايدور ات اكزيرشن وهو بيعمل مجهود، بعد كده سترايدور ات ريست، بعد كده سترايدور ويز انتركوستال ريتراكشن، عنده سترايدور وكمان الانتركوستال بتاعته عماله تخش وتطلع كده، وبعد كده عندي رقم 4 سترايدور ويز ساينوزس. طب انا عايز احفظهم عشان خاطر ما اتلخبطش في واحد، عشان مش يجي لي في الامتحان يقول لي في الام سي كيو اللي هو جريد 2 سترايدور بتكون ايه من الاربعه دول، اروح قايل له ساينوزس؟ لا طبعا. ده انا هفتكر ان الحياه ديت وانا في الامتحان وتعبان كده بعد المذاكره، هفتكر ان في ناس تعبانين زينا بتوع كليه الطب وناس مستريحين وبينهم خط ازرق. التعبان اللي هو جريد 1 سترايدور ويز ات اكزيرشن اون اكزيرشن، بعد كده سترايدور ات ريست، بعد كده سترايدور ويز انتركوستال ريتراكشن، وبعد كده سترايدور والسيانوزس. تمام. اللي هو خط ازرق اللي ما بينهم. تمام. تمام. اعتقد احنا حتى الان زي الفل. نيجي بعد كده للحته بتاعه الكوزز بتاعه الاسترايدور. عندي اكيوت سترايدور وكرونيك سترايدور. هناخد اول حاجه الاكيوت. انا عندي الاكيوت احنا كنا بناخدها اي حاجه انفكشن فهي اكيوت، اي حاجه انفكشن فهي اكيوت. طب في انفكشن يبقى اكيد عندي حاجه نون انفكشس، واكيد دي الصعبه شويه اللي مش هيعرف يحلها غير الواد الفيتك. تمام. الفيتك بس هو اللي هيعرف يحلها. تمام. يبقى احنا عندنا الاكيوت انفكشس او نون انفكشس. احنا كنا عارفين ان الانفكشن معظم الانفكشن بتكون اكيوت. تمام. احنا خدنا انفكشن انفكشس، يبقى اكيد عندي حاجات نون انفكشس. تمام. خدت الانفكشس يبقى اكيد عندي حاجات نون انفكشس. طب الانفكشن سهله ممكن نجيبها. طب النون انفكشس لا، ده عايزه واحد فيتك، عايزه واحد فيتك، عايزه واحد فيتك هو اللي يعرف يحلها. تمام. تمام. هنقول الانفكشس الاول. الانفكشس بتاعتنا اول حاجه اسمها كروب.
ما هو انفكشن يعني ايتس، تمام. دي ايتس في الثلاثه بتاعتنا. هات الريسبيراتوري تراكت من فوق لتحت كده. اول حاجه اللاريكس، بعد كده التراكيه، بعد كده البرونكاي. اسمها ايه؟ اسمها لارينجيو تراكيو برونكايتس. لارينجيو اللاريكس اهي، تراكيو التراكيه اهي، برونكايتس ايتس بتاعتنا بتاعت الانفكشن، تمام. الكروب اسمها لارينجيو تراكيو برونكايتس، وهناخدها دلوقتي نشرحها. تاني حاجه حاجه اسمها اكيوت. ما احنا قلنا ايتس واكيد في اللاريكس مثلا، تمام. ما احنا قلنا هي ايه؟ هي بشر اوبستراكشن في اللاريكس او التراكيه. يبقى اكيوت لارينجايتس، الايتس بتاعتنا في اللاريكس اهي. بعد كده اخر حاجه حاجه اسمها ال اسبازم. عندي سبازم في اللاريكس، حاجه اسمها سبازموديك لارينجايتس. لارينجايتس، تمام. عشان خاطر هي انفكشن فنديها ايتس، تمام. يبقى اول حاجه في الانفكشنز حاجه اسمها كروب اللي هو لارينجو تراكيو برونكايتس، بعد كده حاجه اسمها اكيوت لارينجايتس، بعد كده حاجه اسمها سباسموتيك لارينجايتس. تعالى كده نجمع اول حرف من الثلاثه، هتلاقي كلمه كاس، تمام. انا هقول لكم الاسكيما على بعضها دلوقتي. هتلاقي كلمه كاس. طب الثلاثه دول عباره عن ايه؟ عباره عن فيرال انفكشن. اول ثلاثه دول الكاس دول فيرال انفكشن. اول ثلاثه اللي هم كلمه كاس دول فيرال انفكشن. طب البكتيريال، انا قلت فيرال اكيد في اتنين بكتيريال، تمام. اول حاجه الابيجلوتايتس، واحنا قلنا الاسباب دي اكيوت فهي اكيد اكيوت. تاني حاجه حاجه اسمها الدفتيريا، الدفتيريك لارنجايتس. ما انا المشكله كلها في اللاركس او التراقيه، وخاصه اللاركس، تمام. اللي هو ايه؟ اي دي، تمام. طب ليه نيجي للنون انفكشس اللي هو ايه؟ مش عارف اجيبها غير واحد فيتك. انا ممكن بص، انا عايز حاجه تضيق لي الدنيا، عايز حاجه تضيق لي الدنيا. اول حاجه ممكن يكون عندي فورين بادي مثلا دخل لي فضيق لي الدنيا في اللاركس مثلا. هو احنا هنحط لهم كلهم كلمه لارنجيال، النون انفكشس كلهم خاصين باللاركس. يبقى اول حاجه لارنجيال فورين بادي. تاني حاجه حرف التي، ممكن مثلا يكون عندي سباز تيتاني مثلا، تمام. حاجه اسمها لارنجو سبازم، تمام. تعمل لي سبازم في اللارنكس، التيتاني تعمل لي سبازم في اللارنكس فتضيق لي الدنيا فتعمل لي سترايدور، تمام. هتاخدوها وهناخدها تاني مع بعض اصلا ان شاء الله في النيوتريشن، تمام. حرف الاي ممكن يكون عندي ايديما مضايقه لي الدنيا فاعمل لي سترايدور. حرف السي ممكن يكون عندي كومبريشن، حاجه ضغط لي من بره على على اللاركس ده فقفلته لي اكيوت فعملت لي اكيوت سترايدور، تمام. يبقى اول حاجه لارينجيال فورين بادي، تاني حاجه لارينجيال سباسم اللي هي التيتاني، بعد كده لارينجيال ايديما، وبعد كده لارينجيال كومبريشن مثلا هطلع لي ابسس مثلا، وهكذا، تمام. والايديما طبعا بتحصل نتيجه مثلا انفلاميشن، نتيجه مثلا الرجي، نتيجه مثلا واحد مركب تيوب وشالها، فاللي هي ايه؟ بتروح جايه عامله لي ايديما فتضيق لي الدنيا، تمام. تضيق لي الدنيا، تمام. يبقى احنا عندنا الاسباب بتاعه الاكيوت، الاسباب بتاعه الاكيوت مش هيعرف يحلها غير واد فيتك. اكتبوا لي كده عليها على الاكيوت سترايدور، مش هيعرف يحلها غير واد فيتك، تمام. اها، فيتك. الواد الفيتك ده بيشرب ايه؟ ده مش صح، بس هو واد فيتك بيشرب ايه؟ بيشرب كاس في اي دي. الاي دي ده نوع من الخمره، تمام. يبقى عندنا الاكيوت سترايدور مش هيعرف يحلها غير واد فيتك. الواد الفيتك ده بيشرب كاس مليان اي دي، كاس من الاي دي، تمام. نقولها مع بعض تاني بسرعه كده عشان ناخد الكورونيك بقى ونبدا نخلص حصتنا. يبقى اول حاجه عندنا في الاسترايدور قلنا الديفينيشن احنا قلنا هي اول واحده في الملتزم اللي هو الكونتينيوس، واخر واحده في الانسبيراتوري اللي هي بتاعت كلمه سارس اللي هو كونتينيوس انسبيراتوري ساوند كوزد باي بارشال اوبستراكشن في اللاركس والتراكيه. اللاركس والتراكيه هم اللي عليهم الشغل دلوقتي في الاسترايدور، تمام. الجريدز بتاعتنا هي الحكمه بتاعتنا اللي احنا قلناها، اللي هو ايه؟ سنه الحياه عندنا في ناس تعبانين وطالع عينهم وناس مستريحين، وما في ما بينهم خط ازرق، مش خط احمر، خط ايه؟ خط ازرق، تمام. التعبانين يبقى ايه؟ جريد واحد اللي هو ايه؟ سترايدور ات اكزيرشن. بعد كده الناس المستريحين سترايدور ات ريست. بعد كده ما بينهم هفتكر كلمه انتر اللي هو انتر كوستا ريتراكشن، سترايدور ويز انتر كوستا ريتراكشن. بعد كده رقم 4 اللي هو خط ازرق اللي هو سترايدور ويز ساينوزس. الكوزس بتاعتنا عندنا اكيوت سترايدور وكرونيك سترايدور، عندنا اكيوت سترايدور وكرونيك سترايدور. الاكيوت اي حاجه اكيوت لازم تكون انفكشس، تمام. طب ما دام خدت انفكشس يبقى لازم عندي نون
انفكشس. تمام. طب انا عايز احل السؤال على بعضه. احنا قلنا الانفكشس سهله ممكن نحلها وحليناها بكلمه كاس اي دي. طب نون انفكشس لا ده صعب، ده مش هيحلها غير الفيتك، الواد الفيتك اللي بيشرب كاس من الاي دي. طب كلمه فيتك اول حاجه فورين بادي، لارنجيال فورين بادي، بعد كده التي تيتاني اللي هو اللارنجيال سبازم، بعد كده الاي ايديما نتيجه الالرجي مثلا او الاكستيوبيشن. تمام، اللي هو شايل التيوب. طب بعد كده نتيجه السي كلمه كومبريشن نتيجه ابسس مثلا. بعد كده الانفكشس بتاعتنا احنا قلنا الواد فيتك بيشرب كاس من الاي دي. اول حاجه الفيرال اللي هي كلمه كاس اللي هو السي كروب اللي هو لارينجو تراكيو برونكايتس. بعد كده الاي اكيوت لارينجايتس. تمام. وبعد كده الاس سبازموديك لارنجايتس. بعد كده الاي دي الاي ايبيجلوتايتس اكيوت ايبيجلوتايتس، والدي ديفتيريك لارنجايتس. تمام. ايبيجلوتايتس يعني انفكشن ايتس في الابيجلوتس. تمام. يبقى هنقول تاني الاسباب الاكيوت سترايدور نتيجه انفكشس او نون انفكشس. الاسكيما بتاعتنا اللي هو بتاعت الاكيوت سترايدور دي مش عارف يحلها غير واد فيتك بيشرب كاس اي دي. الفيتك اللي هي بتاعت النون انفكشس فورين لارنجال فورين باد لارنجال سبازم اللي هي التيتاني، بعد كده لارنجال ايديما، بعد كده لارنجال كومبريشن. طب الانفكشس كلمه كاس واي دي. الكاس اللي هي فيرال اول حاجه كروب حرف السي كروب، بعد كده حرف الاي اكيوت لارنجايتس، بعد كده حرف الاس سبازموديك لارنجايتس. طب كلمه اي دي الاي ايبيجلوتايتس، وبعد كده الدي ديفتيريك لارنجايتس. نقول اللي احنا قلناه في الحصه كلها بسرعه كده عشان ناخد الكرونيك بيرسيستنت سترايدور. ولا لا، طب ناخد الكرونيك الاول بعد كده نبدا نكمل. ناخد الكرونيك بعدين نبدا نكمل. الكرونيك بتاعتنا حاجه سهله خالص. الكرونيك بتاعتنا حاجه سهله خالص، يا اما كونجينيتال، ما حاجه بقى قاعده معايا فانا عايز اعرفها، هل دي كونجينيتال الواد ده نازل بيها من بطن امه، نازل بيها من بطن ماما كونجينيتال، ولا اكوايرد الواد ده اكتسبها. تمام. طب كونجينيتال ده نازل بيها من بطن ماما. تمام، نازل بيها من بطن ماما معاه من ساعه ما نزل من بطن ماما، يبقى اكيد فيها حرف الام. ما بقول لك ماما وماما فيها حرف الام مرتين. تمام. يبقى اول حرف الام كلمه ماليشيا. وقلنا المشكله عندنا فين، يا اما في اللارنكس يا اما في التراكيه، يبقى لارينجيو ماليشيا يا اما تراكيو ماليشيا. يعني ايه لارنجيو ماليشيا او تراكيو ماليشيا؟ خدتها السنه اللي فاتت في اللاركس في اللي هو بتاع ده الاي ان تي، وهنقولها بسرعه. اللي هو ايه المشكله بتاعتنا ان احنا عندنا اللاركس او التراكيه الكارتج بتاعتهم طري. تمام. وهو بياخد النفس كده تروح جايه قافله. تمام. تمام. يبقى احنا اول حاجه عندنا احنا قلنا الكونجينيتال يعني نازل من بطن ماما تعبان، يبقى ماما اشهر حرف في كلمه ماما حرف الام. تمام، واخد مكانه اهو متكرر مرتين. تمام. يبقى كلمه ام ماليشيا، يبقى لارينجو ماليشيا وتراكيو ماليشيا. طب ناخد حرف الام تاني. طب ايه رايك بقى نقلبه؟ ما انا خدته مره، طب ايه رايك نقلبه نغير؟ احنا بنحب التغيير، نغير. يبقى بقت ايه؟ حرف الدبليو اللي هي كلمه ويب. تمام. كلمه ويب سواء فاسكولار ويب او لارينجيال ويب. تمام، سواء فاسكولار ويب او لارينجيال ويب، فاسكولار رينجز او ويب. تمام. تمام. يبقى احنا عندنا كده الكونجينيتال اللي هو نازل من بطن ماما عنده المشكله دي، نازل من بطن ماما عنده المشكله دي، يبقى اللي هو الكونجينيتال نازل من بطن ماما عنده المشكله دي، يبقى هناخد اتنين بحرف الام وبعد كده الام الثانيه عشان احنا خدناها مره فاحنا بنحب التغيير هنخليها دبليو، نقلبها على ظهرها. تمام. يبقى حرف الام اول حاجه كلمه ماليشيا هنعملها في اللاركس والتراكيه زي ما احنا قلنا. بعد كده الام اللي هنقلبها على ظهرها تبقى دبليو اللي هي كلمه ويب. حاجه اسمها لارينجيال ويب وحاجه اسمها فاسكولار رينجز. تمام، اللي هي فاسكولار رينجز كونجنتال فاسكولار رينجز. تمام. ادي الايه؟ ادي الكونجنتال. طب الاكوايرد بيقول لك الواد ده اكتسبها. طب اكتسبها ايه؟ انت اكتسبها يوم سبت. يا اكتسبها يوم سبت؟ اصل ده اكتسبها يوم سبت. طب ازاي اكتسبها يوم سبت؟ اهو اكتسبها يوم سبت. اول اس ستينوز. مش احنا قلنا الدنيا ضيقت؟ ستينوز ودي حاجه ايه؟ كرونيك. تمام. يبقى انا اكتسبتها يوم السبت كان عنده ستينوز. طب هي المشكله فين؟ في التراكيه واللارنكس. يبقى اول حاجه لارينجيال ستينوزس وتراكيال ستينوزس. طب حرف البي عندنا باراليسيس، عندي باراليسيس في اللاركس لارينجال باراليسيس. طب حرف التي تيومر وقاعد معايا فعمل لي كرونيك سترايدور. تمام. يبقى احنا عندنا الكرونيك كوزس يا اما كونجنتال حاجه قاعده معايا هتقعد كتير، يبقى ممكن تكون كرونيك كوزس، ممكن تكون كونجنتال ممكن تكون اكوايرد. ممكن تكون كونجنتال ممكن تكون اكوايرد. طب لو كونجنتال هتكون ايه؟ حاجه ده هو من ساعه ما نزل من بطن ماما
وهو عنده المشكله دي، ماما حرف الام ماليشيا، سواء لارينجيو او تراكيو، لارينجيو وماليشيا او تراكيو ماليشيا. طب ناخد حرف الام تاني، ما انا لسه واخده يا عم. طب اقلبه كده على ظهره بقى دبليو. تمام، بقت كلمه ويب اللي هي ايه، فاسكولار رينجز او فاسكولار ويب او لارينجيال ويب. تمام. طب نيجي لكلمه اكوايرد، هو اكوايرد الحاجه دي امتى؟ اكوايردها امتى؟ اكوايردها يوم سبت، الحاجه دي خدها يوم سبت، كان يوم سبت كده وتعب بقى عنده سترايدر بقى، ومن ساعتها هو عنده كرونيك سترايدر. كلمه سبت اول حاجه حرف الاس ستينوزس، سواء بقى في اللارنكس او تراكيال، لارنجيال ستينوزس او تراكيال ستينوزس. طب حرف البي باراليسيس، عندي لارنجيال باراليسيس. طب حرف التي تيومر، عندي لارنجيال تيومر. تمام. تمام، هنقول القصص تاني، هنقول اللي احنا قلناه تاني بسرعه، عشان خاطر ركزوا وقولوا معايا، احنا قلنا الحصه بتاعتها اسمها نويزي بريسنج. اللي عنده نويزي بريسنج ده اكيد عنده مشكله في التنفس، يبقى عنده مشكله في مسار التنفس، الدنيا ضيقت، الدنيا حصل حاجه، طلع فيها حاجه، عندي مثلا نمونيا، في مشكله، عندي ايه، خمس اصوات، واحنا قلنا عنده مشكله، يبقى ممكن يكون عنده اشهر مرض دلوقتي موجود واحنا كلنا خايفين منه، اللي هو ايه، اللي هو الكورونا، اللي هو السارس. يقول لك ايه ده، المريض ده ممكن يكون عنده سارس، فجو بعيد عنه، ابعد عنه. حرف الاس سنورنج، حرف الار راتلينج، حرف الاس سترايدر، بعد كده جو بعيد عنه جرانتنج وويزنج. تمام. بس هنقلب الترتيب بتاع الجو، الدبليو قبل الجي. تمام. هناخد الجدول بتاعهم، قلنا سنورنج، راتلينج، سترايدر، ويزنج، جرانتنج. اول ثلاثه في الكاركتر هتكون انسبيراتوري، ما هو ايه، كلمه سارس هو لسه داخل، يبقى انسبيراتوري. بعد كده جو اهو، زفير اهو، بطلع نفس اهو، يبقى اكسبيراتوري. تمام. طب بعد كده هي الريجولار ولا كونتينيوس؟ اول اتنين كانوا لسه الريجولار، ما كانوش منتظمين، ما كانوش بيسمعوا الفيديوهات بانتظام. بعد كده بداوا ينتظموا، بداوا يعرفوا مصلحتهم ويعرفوا ان السنه بدات تخلص ولازم يسمعوا الفيديوهات، فبقوا كونتينيوس. تمام. وبعد كده اخر حاجه اللي هو جرانتنج ده، فده شورت ساوند وبيحصل ايرلي اكسبيراتوري. طب ديو تو اول حاجه اسمها سنورنج، حرف الان يبقى في النوز، يبقى بارشل اوبستراكشن في النوز او النيزوفارنكس. الكوزس يا اما بوليب، يا اما ادينويد، يا اما انفلاميشن، يا اما الرجي. بعد كده ناخد الراتلينج، اسمها يبقى بارشل اوبستراكشن في اللارج لارج برونكاي نتيجه سكريشن، اسمها ايه، راتل راتلينج. تمام. طب اقرا كده دي، يبقى لتر ايه، لتر ميه، عندي لتر ميه عمل لي المشكله دي، يبقى لتر ميه هحطه في الشيشه هيعمل لي ايه، شخشخه، يبقى هيكون في بقلله في الميه، يبقى الكوزس نتيجه الكوزس اللي بتعمل لي كريبيتيشن. تمام. طب بعد كده سترايدر والويزنج قلنا هنشرحها دلوقتي، وشرحنا السترايدر وهنقول دلوقتي تاني. تمام. طب الجرانتنج قلنا بتكون نتيجه فورست اكسبيريشن اجينست كلوزد ابيجلوتس، والكوزس هي نفس الكوز بتاعت السيفير ريسبيراتوري ستريس. تمام. قلنا جريد 3. تمام. نيجي بعد كده للسترايدر، اتكلمنا في السترايدر عن الديفينيشن، قلنا الديفينيشن ايه، هو كان اول واحد في المنتظمين واخر واحد في كلمه سارس، اللي هم الانسبيراتوري، يبقى كونتينوس انسبيراتوري ساوند كوزد باي بارشال اوبستراكشن في اللاركس والتراكيه، تمام. طب الجريدز بتاعتنا عباره عن سنه الحياه، ان هو ايه، في ناس تعبانين وفي ناس مستريحين وما بينهم في خط ازرق فاصل ما بينهم. يبقى جريد واحد هو السترايدر ات اكزيرشن، وبعد كده سترايدر ات ريست، بعد كده سترايدر ما بينهم اللي هو انتركوستال تراكشن، وبعد كده سترايدر اللي هو الخط الازرق ويز ساينوزس. طب الكوزس عندنا سواء اكيوت او كرونيك. الاكيوت اكيد يا اما انفكشس يا اما نون انفكشس. طب الاكيوت اللي هو الانفكشس، كلمة كاس اللي هو الفيرال، اللي هو ايه، أول حاجة كروب اللي هو لارينجو تراكو برونكايتس ايتس، ما احنا قلنا انفكشن يبقى ايتس، يبقى التلاتة لازم يكونوا ايتس. تمام. حرف الايه اكيوت لارنجايتس. طب حرف الاس سبازموديك لارنجايتس، التلاتة فيهم ايتس اهو، اللي هما كلمة كاس. طب البكتيريال بقى، يا اما الاي اللي هي ايبيجلوتايتس، يا اما الدي اللي هي ديفتيريك لارنجايتس. تمام. ديفتيريك لارنجايتس اللي هو لارنجايتس نتيجة الدفتيريا. تمام. طب انا قلت انفكشس يبقى لازم يكون عندي نون انفكشس. طب النون انفكشس دي صعبه، الانفكشن ده شويه بكتيريا وفيروسات ممكن نقولهم. لو النون انفكشس صعبه مش عارف يجيبها غير الواد الفيتك. حرف الاف فورين بادي، لارنجال فورين بادي. حرف التي لارنجال سبازم اللي هي التيتاني. حرف الاي الاديمه. تمام. حرف السي اللي هي كومبريشن نتيجه الابسس مثلا. تمام. يبقى الاسكيما بتاعتنا بتاعت الاكيوت سترايدر كلها عباره عن ايه، عن ان هو مش هيعرف يحلها غير واد فيتك ماسك كاس اي دي، فيتك اللي هي نون انفكشس، وكاس اي دي اللي هو الانفكشس. تمام. واد فيتك ماسك كاس اي دي. تمام. بعد كده هناخد الكرونيك سترايدر. الكرونيك سترايدر عندنا يا اما كونجينيتال، حاجه كرونيك، حاجه قاعده معايا بقالها كتير، يا اما كونجينيتال بقى اشوف هي سواء هو الواد ده نازل من بطن ماما بيها كونجينيتال، يا اما هو مكتسبها يوم سبت. تمام. لو نازل من بطن ماما قلنا ماما حرف الام، يبقى حرف الام ماليشيا، هناخدها في اللانكس والتركيه، لارنجو ماليشيا وتركيو ماليشيا. حرف الام تاني هناخده تاني، لا اقلبه لي كده على ظهره يمكن يتغير، ده اتغير بقى ويب، بقى حرف الدبليو بقى ويب، يبقى ايه، فاسكولار رينجز او ويب او لارنجيال
ويب. تمام. طب نيجي بقى بعد كده الاكوايرد، هو اكوايرد يوم سبت، كان يوم سبت. تمام. يبقى حرف الاس ستينوز سواء في اللارنكس او تراكيال لارنجيال ستينوز او تراكيال ستينوز. حرف البي باراليس لارنجيال باراليس. حرف التي تيومر لارنجيال تيومر. تمام. ناخد بعد كده نشرح واحده واحده بقى اللي هم ايه الكوزز اللي هو الانفكشس كوزز. تمام. نشرح الانفكشس كوزز واحده واحده. تمام. معاك طبعا الدفتريك عشان الدفتريك دلوقتي ما عادش مشهور. اول حاجه في اللارنجال كوزز احنا كنا بنتكلم في الفيرال ان هم ايه. اول حاجه الكروب اللي هي كان اسمها ايه معلش، اسمها لارنجيو تراكيو برونكايتس. بعد كده حاجه اسمها اكيوت لارنجايتس. بعد كده حاجه اسمها سبازموديك لارنجايتس. تمام. دول الثلاثه اللي هم ايه الفيرال اللي احنا قلناهم، الثلاثه الفيرال اللي احنا قلناهم. وبعد كده في البكتيريا لسه هنشرح ايه بتاعت البكتيريا بس لوحدها. السؤال ده بتاع السنه اللي فاتت جيب 10 درجات. تمام. انا عايز اقول لكم يعني الحاجات دي واحنا بنكتبها احنا مش كنا عارفين نكتب ايه ولا ايه. تمام. اول حاجه احنا هنتكلم فيهم بيجي العمر ايه، وبعد كده الكوز بتاعنا ايه، وبعد كده هنتكلم عن كلينيكال بيكتشر والتريتمنت بتاع الكل. تمام. الايج بتاعنا بص الكروب اسمه ايه، اسمه لارينجو تراكيو برونكايتس. لارينجو بص عمال يتكلم عمال يرغي. طب هو مين اللي بيرغي؟ الستات. اكتب لي كده فوقها ان الاسم فيه كلام كتير، بيرغي كتير زي الستات، مع احترامي طبعا زي الستات بيتكلموا كتير. لارينجيو تراكيو برونكايتس بيتكلم كتير. يبقى الايش هفتكر كلمة ستات من 6 ل6، من 6 مانس ل6 يير. تمام. من 6 مانس ل6 يير. وهم اساسا كام واحد؟ هم اساسا الفيرال كانوا عندنا كام واحد؟ 3. يبقى الباقي 3 بس حط قبلها واحد. من 1 ل3 من 1 ل3. تمام. يبقى اللارينجيو تراكيو برونكايتس اللي هي الكروب كانت ايه؟ انتوا لو تلاحظوا هي كلمة كاسة هل هي فيرال. تمام. بس متكلمة كتير في الاسم طويل في رغي كتير هيفكرني بالستات. يبقى من 6 مانس ل6 يير. طب اللارنجايتس والاكيوت لارنجايتس والسبازموديك لارنجايتس هم اساسا كانوا كاس 3 حاجات. يبقى نفتكر بيهم ان هم عن 3 سنين، من 1 ل3 سنين ومن 1 ل3 سنين. خلصنا من العيش. طب نيجي كده للكوز. الكوز بتاعنا احنا قلنا 3 فيرال. مش احنا قلنا ان 3 فيرال؟ طبعا 3 فيرال. تمام. 3 فيرال. اهم فيروس هنا البارا انفلونزا. البارا انفلونزا. طب افتكرها ازاي؟ اسمها كروب بحرف السي، الحرف اللي قبلها على طول بي سي. تمام. يبقى بارا انفلونزا. تمام. يبقى الثلاثه فيرال بارا انفلونزا. هتقول لي هنا لسه في حاجات، اهدى عليها وهقولها لك. اهدى عليها وهقولها لك. انا عارف ان هنا في 3 حاجات فيرال وحاجه هقولهم لك بس اتقل عليا. تمام. تمام. الكلينيكال بيكتشر بتاعتنا عباره عن كلمه A B C D وحاجات تانية. تمام. A B C D وحاجات تانية. ال A B upper preceded by بيكون قبلها في upper respiratory tract infection. تمام. ودي زيها upper respiratory tract infection. طب هنا الاي والبي معلش انا مش هقول هنا في upper respiratory tract infection، انا هقول حرف الاي. هاخدهم بقى اطلع بقى فوق معايا هنا شويه كده. مش احنا قلنا upper يبقى اطلع فوق واحده. تمام. حرف الاي عندي allergy. حرف الاي allergy. حرف البي psychogenic. ياه، يعني اول نقطه احنا خدناها هنا وهنا A وB خدناها هنا وهنا، بس هنا هناخدها في الجزء. هو ده اللي انا التكه اللي انا عايز اقولها لك. يبقى نرجع تاني للجدول من اوله. قلنا الكروب والاكيوت لارنجايتس والسبازموديك لارنجايتس. نركز سوا انا بقولها لك زي ما في الكتاب بالظبط. تمام. الايش قلنا الاسم ده طويل في لت وعجن كتير، في تحس ان في ست كده بتحكي في الحوار. يبقى هيفكرني بالستات. يبقى الايج من 6 ل6، من 6 ل6. يبقى من 6 مانسز ل 6 ييرز. طب الاكيوت لارنجايتس والسبازموديك لارنجايتس قلنا هم كانوا 3 امراض. هيفكرني بالثلاثه. يبقى من واحد من عند 3 سنين، من 1 ل 3 سنين، من 1 ل 3 سنين. طب الكوز قلنا هم اساسا فيرال. الثلاثه فيرال بس الثالث هم 3 حاجات فيرال زائد اللي هو A والبي بتاعت الكلينيكال بيكتشر. انا مش هاخدها هنا. الاي الالرجي والبي السايكوجينيك. تمام. وهنا هيكون بريسيد باي ابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن وابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن. ده بالسي عندي كف وهورسنس اوف فويس. هنا وهنا عندي كف وهورسنس اوف فويس. هنا وهنا عندي كف وهورسنس اوف فويس. هنا وهنا. طب حرف الدي عندي الستريس، ريسبيراتوري ستريس.
تمام. ريسبيراتوري ديستريس، عندي ريسبيراتوري ديستريس. طبعا هنا عندي كاف برضو وهورسنس اوف فويس. تمام. بس هنا معلش انا اسف، بس هنا في اليونج بس، في اليونج تشيلدرن بس، في الباقي هي نو. تمام. يبقى نقول تاني، احنا خلاص ما عادش عندنا غير التريتمنت والكلمتين اللي احنا هنزودهم هنا. هنقول تاني، اول حاجه الاسم طويل، في لات وعجن هيفكرني بالستة، تبقى من 6 ل 6، وهما 3 يبقى عن 3 سنين و3 سنين، 1 3 من 1 3. بعد كده الكوز قلنا الثلاثه اساسا فايرال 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 فايرال، اللي جانب ان الثالثه السبازموتيك لارنجايتس، تحسها اصلا انها فيها حاجات ثانيه اسمها سبازموتيك لارنجايتس، في سبازم كده، في حاجه مش طبيعيه، في سبازم، في تشنجات يبقى سايكوجينيك، وفي الرجي اللي هم ايه الاي والبي، مش قلنا الكلينيكال بيكتشر اي بي سي دي، الاي والبي الرجي والسايكوجينيك. وبعد كده هنا الاي والبي ابر وابر ريسبيرتوري انفكشن وابر ريسبيرتوري انفكشن بتسبق الموضوع ده. وبعد كده السي كاف وهورسنس اوف فويس في الثلاثه، وبعد كده الديستريس في الثلاثه، ما عدا هنا الديستريس بيكون موجود بس في اليونج تشيلدرن. بعد كده هنتكلم عن ايه النوع بتاع الاسترايدور. تمام. النوع بتاع الاسترايدور والفيفر بتاعتنا بتكون عامله ازاي. تمام. هو المفروض الاسترايدور احنا واخدين هو انسبيراتوري، بس هنا ممكن يحصل اختلافات. تمام. ممكن يحصل اختلافات. الاسترايدور عندنا هنا دي ست بتلت وتعجن كتير، بتتكلم كتير، يبقى هتقول لي بقى انسبيراتوري اكسبيراتوري، بتتكلم في اللي لها فيه وما لهاش فيه، يبقى هتكون باي فيزيك. تمام. انما هنا انسبيراتوري عادي. تمام. هنا هتكون انسبيراتوري عادي، وهنا كمان انسبيراتوري عادي. تمام. يبقى احنا الكلمه الوحيده بس اللي احنا ناخد بالنا منها ان هي ست بتلت وتعجن كتير، فهي هتكون باي فيزيك انسبيراتوري واكسبيراتوري مع بعض. طب الفيفر عندنا، الفيفر عندنا دي ست، يعني لو جالها شويه سخونيه بساط خالص تقول يا لهوي ده انا مولعه وتقلب الدنيا، انما الراجل بيستحمل، الراجل ايه بيستحمل، حمال اسيه. يبقى الفيفر هنا هتكون ايه مودريت. تمام. طب هي يعني مثلا دي احلى من دول هيغيروا، ما بوظتهم. تمام. ما هي ايه، هي ايه بدنا تقول يا لهوي الموضوع بس، بدنا تكبر في الموضوع، فهي بوظتهم، فتبص تلاقي دي بقت مايلد ودي بقت نو. طب انا هفتكر دي نو ازاي؟ هي مش اسمها سبازموتيك بحرف الاس؟ هنقول حاجتين كمان بحرف الاس. اول حاجه بتحصل صدم في النايت، تمام، بيجي فجاه كده بالليل، تمام، عند الساعه 1 2 3 الفجر كده. تمام. تاني حاجه حرف الاس بيكون ساقع. يعني ايه ساقع؟ يعني مش سخن، يعني نو فيفر. تمام. وهتقول كولد. تمام. هي ساقع يعني نو فيفر. تمام. توهتكوا، انا عارف ان انا توهتكوا واتكلمت كتير وعجنت الدنيا. تمام. هنقول الكلام من الاول خالص بسرعه عشان خاطر ايه اللي تاه يعرف معانا. بس ايه هنقول اول حاجه كروب، تاني حاجه الاكيوت لارنجايتس، بعد كده الاسبازموتيك لارنجايتس. هو حد يكتب الاختصارات دي في الامتحان عشان خاطر ايه مش معترف بيها، ده عشان خاطر بس الوقت. تمام. هنتكلم عن الايدج والكوز والكلينيكال بيكتشر. تمام. الايج الاسم ده قلنا طويل قوي، لارينج وتراكيو برونكايتس، اسم فيه لت وعجن، تحس ان هو فيه ستات من 6 ل 6، يبقى من 6 ل 6، من 6 مانثs ل 6 ييرز. طب قلنا اللي هم اساسا كانوا 3 فايرال اللي هم ايه الكروب واللي هو كلمه كاس. تمام. يبقى عن 3 سنين، عن 3 سنين، بس هي من 1 ل 3 بس عشان يكون في ايه رينج كده. طب الكوز بتاعي الثلاثه كانوا فايرال. تمام. زائد هنا هضيف حاجتين وهقولهم دلوقتي حالا. في الكلينيكال بيكتشر هضيف الحاجتين. الكلينيكال بيكتشر بتاعتنا عباره عن A و B و C و D، وعندنا ايه الفيفر هنتكلم عنها والنوع. تمام. نخلص الفيفر بسرعه. قلنا هي ست ايه، ست بتتسهوك، سوري بالكلمه. تمام. يبقى ايه هي عندها اصلا فيفر بسيطه مودريت، بس بتفضل ايه تقول ده انا تعبانه ده انا عيانه، فدول هيغيروا منها فتبقى مايلد وما عادش فيه خالص، تبقى نو فيفر. تمام. طب النوع قلنا ستات بتتكلم في اللي فيه ولا ملهاش فيه، يبقى باي فيزيك مع احترامي. تمام. باي فيزيك، وهنا انسبيراتوري عادي وهنا انسبيراتوري عادي. تمام. طب الاي والبي هنا بتكون بريسيدد اتسبقت بايه بابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن، وهنا نفس الكلام. طب هنا الاي والبي معلش سيبك بقى من الكلام ده عشان انا هديله نقطتين هنا زياده او نقطه الى جانب دي. تمام. عشان احنا قلنا هنا نو فيفر، هتبقى ايه حرف الاي الرجي في الكوز، وحرف البي سايكوجينيك سايكو. تمام. حاجه لها علاقه بالسايكو بالايه بالنفسيه. تمام. طب حرف السي عندي كاف وهورسنس اوف فويس، كاف وهورسنس اوف فويس، كاف وهورسنس اوف فويس. طب الدي عندي ديستريس بس هنا في اليونج تشايلد بس، في اليونج تشايلد بس. تمام. تمام.
طب حرف الاس هنا بس عشان خاطر نزود بحاجات بحرف الاس عشان هي اسمها سبازموتيك، يبقى بتحصل صدم في النايت. ويبقى عندنا كمان بتكون سائع اللي هي ايه؟ نو فيفر. تمام. طب التريتمنت عشان نخلص التريتمنت، احنا عمالين نعمل كل الحاجات دي. انت عارف كل الحاجات دي جت لمين؟ جت لشاكر. جت لمين؟ جت لشاكر. تمام. جت شاكر. انا عايز اقول لكم الاسكيما دي انا كنت بذاكر مش عارف احفظها، مش عارف احفظ التريتمنت، رحت جاي اعملها كده. تمام. جت لمين؟ جت لشاكر. كل الحاجات دي واللي احنا عمالين نقولها والستات والاي والبي والسي ودي، كل ده جه الواد اسمه غلبان اسمه شاكر. شاكر ده عالجناه ازاي؟ حرف الاس عملنا له حاجه اسمها ستيم انهاليشن. بيتنفس كده ستيم كده، بخار كده في الدواء. تمام. اللي هو الادرينالين هنقوله دلوقتي او الاوتو. حرف الاتش عملنا له هايدريشن. الواد جاله جفاف من المرض اللي عنده، فهنبدا نديله اي في فلويد. تمام. اللي هو ايه السيمتوماتيك تريتمنت بديله ايه؟ اللي هو الفيرست ايد كده عشان خاطر ايه؟ مثلا اديله فلويد جلوكوز مش عارف ايه، اظبط الوضع. تمام. بعد كده حرف الايه بديله ادرينالين او اكسجين. ادرينالين زائد اكسجين. انا بديله ادرينالين على في النيبولايزر اللي هو بيبدا يحط الادرينالين كده في حاجه كده تطلع لي الادرينالين في شكل بخار اللي هو ستيم انهاليشن. وندي برده او 2 اكسجين برده للولد عشان ده مرض ريسبيراتوري. تمام. بعد كده حرف السي بديله كورتيكوسترويد. ما انا عندي حاجه اسمها سباسم، بديله حاجه ايه؟ بديله كورتيكوسترويد عشان خاطر ايه؟ يفك معاه الدنيا. واصلا بيقول لك if the reason is unknown give the patient cortisone. وبيقول لك برده الكورتيكوسترويد ده هتلاقي مكتوب عنده قصادكم كده ايه؟ كونتروفيرسال. تمام. يعني ايه كونتروفيرسال؟ اللي هو في ناس تقول اديله وناس تقول ما تديهوش، يعني ايه؟ مشكوك في امره. تمام. بس احنا هنكتبه عشان خاطر لو اللي بيعلم لنا من اللي بيقولوا اديله هينقصني وش. تمام. طب نيجي لحرف الار. معلش هي مش ار، حرف الار دي تحسها تي في نفسها كده. تمام. هي كلمه تراكيوستومي. لو الدنيا مقفوله خالص والاوبستراكشن ده زايد بقى زاد معايا، معلش افتح لي التراكيه حتى الار تاني حرف. تمام. هي هنعمل له تراكيوستومي، يعني نفتح التراكيه عشان خاطر ايه؟ الواد يعرف يتنفس. تمام. يبقى احنا قلنا الامراض دي كلها بتيجي لشاكر. الاس هديله ستيم انهاليشن، الاتش هديله هيدريشن، بعد كده الايه ادرينالين والاكسجين، السي هديله كورتيكوسترويد، والار هديله تراكيوستومي. وما تنسيش تكتب قدام الكورتيزون اللي هو كونتروفيرسيال. تمام. نقول الكلمتين اللي احنا قلناهم تاني. معلش انا عمال اعيد وازيد بس عشان خاطر الحصه مهمه والسؤال ده مهم. يبقى اول حاجه هنتكلم عن هنتكلم عن الانفكشس كوزس واحده واحده. اول حاجه الكروب اللي هو اسمه لارينجو تراكيو برونكايتس، اسم فيه لت وعجن كتير. بعد كده الاكيوت لارنجيتس، بعد كده سباسموديك لارنجيتس. اول حاجه الايش، قلنا الاسم فيه لت وعجن كتير، فيه كلام كتير، يبقى في ستات. ما دام لت وعجن يبقى ستات على طول، يبقى من 6 مانثs ل 6 ييرز. بعد كده اكيوت لارنجيتس والسبازموك لارنجيتس هم 3 اصلا، كاس 3 يبقى بيحصل عن 3 سنين، يبقى من 1 ل 3 سنين. وبعد كده الكوز الثلاثه كانوا فايرال زائد الاخير هنزود لها حاجتين هنقولهم مع الكلينيكال بيكتشر. كلينيكال بيكتشر A B C D والفيفر والنوع. A والبي ابر، يبقى ابر ريسبيرتوري انفكشن وابر ريسبيرتوري انفكشن. طب هناك هناخدها؟ لا معلش مش هناخد الاي والبي، هناخدها فوق في الكوزز. تمام. هناخدها فوق في الكوزز اللي هي الرجي والسايكوجينيك، اللي هي الالرجي والسايكوجينيك. تمام. طب بعد كده السي الكف والهارسنس اوف فويس. بعد كده الدي ستريس. بس معلش هنا في اليوم